يا وجيه الدين والكرم وحليف العلم والحكم، نبي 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 نبي. يا رسول الله سلام عليك، يا رفيع الشان والدرج، رسول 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 رسول. يا وفي العهد والذمم وحميد السعي والشيم، آمن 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 آمن. يا رسول الله يا عمدتنا، يا إمام الأنبياء الأمنا، خاتم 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 خاتم. وفقيد المحو مفترق منه بالإفلاس والعدم، رحيم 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 رحيم. يا وجيه